كوكو لا فامي لي في ان شاء الله تكونوا بيان، صحه عيدكم، كل عام وانتم بخير. لقيت لوكازيون باش نولي اليوتيوب، وي بعد ما فرطت فيه وجي تري بيان لونطون ما حطيتش لي فيديو في اليوتيوب، كنت ديزيكيليبري جور ما كنتش نعرف وين راني ندور اكزاكت، ما كنتش راضيه على واش كنت نمد جور هذاك لو كونسيبت ما كانش مقنعني فريمون، كنت نحوس توجور على حاجه اللي تخليني نكون فرحانه. اوغوزمون كو لقيت واش راني حابه، وجي ديجا بارلي على هذا لو سوجي هذا، هضرت عليه في الانستغرام، ودايوغ نحيي كامله تيم انستغرام تاعي، هما اللي شجعوني بوكو بلوس باش ندير هذا لو جور دو فيديو هذايا، وباش نعاود نولي لليوتيوب. يعطيكم الصحه. اللي ما راحش مابوني في لاشين يوتيوب تاعي ان شاء الله تابوني، خلي لي جيم وبارطاجي لا فيديو. قبل ما نبدا لا فيديو على بالي بلي صحاب اليوتيوب اللي عندهم شحال ما شافونيش راح حكمهم الشوك، هذه تبدلت. الحاجه الاولى بدلت اللوك، وعلى بالكم بلي العادات والتقاليد تقول بلي الطفله كي تبدل لا كولور تاع شعرها معناتها تخطبت. انا حافظت على العادات هذوما. تخطبت الحمد لله يا ربي، اونفا لقيت الانسان اللي يكملني واللي كملت انا تاني، اللي يحبني واللي يحب يكمل لنا بالخير ان شاء الله. ما بقاش العرسي هكا نعرضكم كامل اقسم بالله. شوفوا هي لازم انا نحكم سيريو بصح مومون دوني جو الله غالب نتحمس. بلا ما نطولوا نروحوا ديريكتومون لصلب الموضوع. لو سوجي تاع اليوم اي تري امبورطون تري سونسيبل، على بالي بلي في هاد لا بيريود هاديه بزاف بنات راهم فيه جور انا راح ندخل لكم في عقلكم الباطني، راح ماذا بيا كيما يقول لكم نعطيكم امل جديد في الحياه، ماذا بيا نبدل لكم النظره تاعكم تاع الاشياء. بون شوفوا وصلوني pas mal de messages sur Instagram et même sur Facebook البنات اللي يحكوا لي حكاياتهم. بون انا لا كوميونيتي تاعي بزاف سودي معايا الحمد لله يا ربي، يحبوني جور دايريني كيما اختهم، وحده عندها بروبليم تجي تحكي لي ايتو، انا جيساي لو ماكسيموم كيفاش نلقى لكم الحلول، كيفاش ننصحكم، هذه الحاجه الاقل اللي نقدر. المهم قلت لكم لو سوجي هذا البنات تقول لي بلي انا كانت في ريلاسيون مع سوسوا خاطبها سوسوا مازال ما تخطبوش، كانوا اون كوبل ايتو توجور في الراجل في لي بروميي مومون يكون انتريسي بزاف ليها، يجري موراها يحوس عليها جوغ يخليها تحس بهذيك لامبورطونس وكلش، ومن بعد سوبيتمون هذاك السيد يجبد يخليها هكاك طيح. كاين بنات اللي دخلوا في ديبرسيون، ما تولي تاكل ما تولي تشرب، تحسوا سي بون هو وتخلاص الدنيا، تولي تخمم غير نظركم كيفاش توصلوا روحكم لهاد الحاله هاديه، وشنو هما السبايب اللي يخلي الراجل يجبد عليك، كيفاش تعاودي تنوضي بعد ما صرا لك هاد لو شوك هذايا. ولا تروازيام دي شوز كيفاش هاد الراجل هذا يندم ويولي يقول يا ندمتي خليت وحده. تبعوا لا فيديو حتى لافا ما تزال. الحاجه الاولانيه اللي هي الغلطه اللي ديروها، بون الغلطه هي اللي توصلك لهاد لا ديبرسيون هذه، هي انك تامني الانسان. جامي اي غران جامي تامني، ما تامني ني راجل ني مرا، ما تامنيش في هاد الدنيا هذه، جامي تامني. سورتو دي ريلاسيون، توجور كي تجي داخله ريلاسيون ديري احتمالات. راح نعطيكم هاد لو كونساي هذا اللي انا نمشي قبل ما ندير نيمبورط كال حاجه، ماشي غير ريلاسيون، قبل ما ندخل نخدم كاجي في حاجه امبورطونت ندير الاحتمالات. احتمال اني نجيب نتيجه مليحه، احتمال نجيب نتيجه ماشي مليحه. باغ اكزومبل انا تلاقيت بانسان مليح، شفتو مليح، il m'a donné de l'importance وكلش، راح ندير زوج احتمالات في راسي، سواء هذا الانسان صح مليح وراح ربي يكتب لنا ونعيشوا بيان، سواء هذا الانسان راهو يتمسخر بيا وراح يجي نهار وين يخليني ايتو. كي راح تقراي الاحتمالات تاع هاد الزوج، ومن بعد نهار اللي يخليك ما راحش يحكمك ان شوك 100%، راح يحكمك شوك 50%. تقدري تولي تخمي كيفاش ديري وكيفاش تخرجي من هاد لا سيتوياسيون هادي، باسكو كنتي قريتي لها حدرك من قبل. الوغ هذا هو لو كونساي الاولاني اللي نقدر نقوله لكم، جامي اي غون جامي ديرو كونفيونس. ولكن اذا فات فيك درتي كونفيونس وحبيتي وتغمضوا عينيك ومن بعد دخلتي في ديبرسيون، هنا راح نعطي لكم لو كونساي كيفاش ديري باش تعاودي ترفدي روحك. اوكي هذه راح نخليها لكم دوكا على كي تكوني في لا ريلاسيون وشنو هما الاخطاء اللي ديريهم. صح، الخطا الاولاني هي انك تخلي هذاك الراجل اللي يكون معك يحس انه هو محور الكون، انه هو لو كان يخليك راح تموتي، راح جوغ تبالغي في اظهار حبك، جوغ خلاص تولي غير هو الوي صباح عشيه تو لو طون. قبل ما ديري نيمبورط كل حاجه تروحي تشاوريه تعيطي له وي منا، جوغ تعطي له حجم اكبر من حجمه، جوغ تعطي له قيمه كبيره عليه، نحبو ولا نكرهو، سواء يكون صاحبك سواء يكون خطيبك، جوغ الا با لو دروا باش يعرف كل حاجه عليك. خلو هذاك لو كوتي هذاك الغامض من حياتك، خلي هذا الانسان هذا يتشوق باش يديكوفريك، جوغ ماشي تروحي ديريكتومون تحكي له. انا يا اقسم بالله غير في البريمار كنت نقعد مع واحد كنت نحب ندير له حتى حكايات تاع البريمار. نو لازم تكوني بيان ريزيرفي، لازم تكوني تعرفي كيفاش تهضري ووقتاش تهضري، لازم تخلي هذاك الانسان
يتشهاك ماشي يتشهاك كوم كور ولا نو، يتشهى ليسبري تاعك، يقول هاد الطفله هادي رزينه، الطفله هادي يا جو لازم نديكوفريها. هذا لو بوين، اذا عرفتي تستغلي هاد لو بوين هذا صح. هذه حاجه دوزيام، لازم تكون عندك شخصيه. كي نقول لك شخصيه صح، تكون عندك شخصيه، لازم ماشي تدخلي في ريلاسيون تنسي حياتك، نو ندخل في ريلاسيون كل حاجه نعطي لها وقتها، قرايتي نعطي لها وقتها، خدمتي نعطي لها وقتها، او ميم طون هذا الانسان هذا اللي راكي معاه انت راكي تميزي توجور، خلو اون بيريود ديسي. علاش يقول لك التعارف، راح نتعرف بك، جو انا ماشي خلاص حبيتك عرفتك عجبتني فيزيكمون خلاص انت هو كلش، نو راح نخلي اون بيريود اللي نتعرف بك عليها. اذا لقيتي هذا الانسان هذا ما راحش يعطي لك ان بلوس في حياتك، هذا الانسان هذا اللي مش جو اللي تشاؤم، جو ما يخليك ديري والو، ما تخرجيش ما ديريش ما تعمليش، يرجعك للور، هذا الانسان ما عندك ما ديري به تو سامبلومون باسكو راح تعيشي حياتك توجور. ما تخميش الكوتي تاع هذا عنده الدراهم، هذا شباب، هذا نتزوج به، نو يعني لو كان يكون عنده الدراهم يكون شباب طويل كاع واش كاين، وانسان اللي ما يعطيلكش حاجه زايده في حياتك ما عندك ما ديري به. انا جو بريفير انسان ما يكون عنده والو، يكون عنده زيرو دينار، ولكن يكون عنده في مخو هذا الانسان هذا يكون اسبري اوفر، يخليني باغ اكزومبل يشجعني، لقينا ان بروجي جو نسيو نديفلوبيوه، ماشي انا نجوز ساعات من الهضره غير الو وي واش راكي لابسه واش راكي ديري، ارواحي نخرجوا ارواحي نتلاقاو، لا ما ديريش هكا، بلوكي هذا بلوكي هذه على كومونتيتي على ديجا، هذا الجور هذا يرجعك للور، هذا الجور هذا ما يخليكش تديفلوبي في حياتك. خيري عارفي كيفاش، حاجه مهمه بزاف. اونفا اذا ما تعرفوش تخيروا ولا يا با بروبليم، ندير لكم اون فيديو جوغ المميزات تاع الراجل، كيفاش تعرفي هذا الراجل مليح، كيفاش تعرفي هذا الراجل راهو يتمسخر بك. ان شاء الله بروشين فيديو راني نهضر لكم بالموضوع. طفله راهي في ديبرسيون، طفله خلاها خطيبها ولا خلاها اللي كانت تحبو وكرهت خلاص ماهيش قادره تزيد دير ان با واحد اخر وتعيش. هنايا راح نعطيلك كيفاش ترفدي روحك. الحاجه الاولى تو لو بلوك. كنقولك تو لو بلوك ماشي تبلوكيها في لي ريزو سوسيو، نو تقدري تخليه هكا في لي ريزو سوسيو بصح بلوكيه في مخك. عباكم بلي كي تبلوكيه في مخك خلاص ما تويش تشوفي فيه انت والو. شوفي توجور شوفي روحك بلي انت راكي الفوق وهو راكي روحك انت مظلومه. هاد السيد هذا خلاك بدون اي سبب، هنا ديري في راسك بلي هو هاد السيد بهلول، هاد السيد هذا ما يعرفش صلاحه، كيفاش انا كنت معاه وكيفاش انا مازلت نحبه. شغل توجور اعطي قيمه لروحك، اعطي قيمه لروحك، ماشي هو يقيمك، لا قيمي انت روحك. كيشوف الراجل كيشوف الطفله هي مقيمه روحها، هو اوتوماتيكمون راح يقيمك. كيشوفك انت هي مازلتي تحوسي عليه، تريبوندي على لي ستوري، تحرقي عليه التليفون، او واش راهو يدير، او من تدخلي الفايبر تشوفي شحال عنده من لي كونيكتا، شحال عنده من لي ما كونيكتاش، تدخلي تشوفي هذا شحال دار لها جام، وهذه منه وهذه شكون وهذه شكون. هنا راح تهبل. انا ما نقول لك ني زعما روحي ديري سبور، روحي من نو باسكو ميم تروحي ديري سبور وتي مازالو هنا في راسك شغل ما درتي والو. نو الحاجه الاولانيه نحيه من راسك. ما تقوليليش ما نقدرش نعيش بلا به ومنا. الراجل اللي خلاك ولا الراجل اللي خدعك انا نكرازيه ونجوز، ماشي غير ما نقدرش نعيش بلا بك، نقدر نعيش بلا بك الحمد لله. كي تكوني نتيا اون فورت دو كاركتير وحديت منك، اذا هو ما عرفش صلاحه انت ثاني لازم تكوني تعرفي صلاحك. انسان راح تضيع حياتك صح سي فغي، تغيدك هذيك الضربه هذيك تتقلقي تبكي كلش، مي سي اون بيريود صغيره، نهار يومين نوض على رجليا ما نعطيلوش ميم با لوكازيون انا باش نضيع ايامات من حياتي، باش نضيع وقت على جالو نبكي عليه. الراجل كيشوفك درتي هاد لي طاب هاديه، كيشوفك جو خلاص نحيتيه من راسك سي بون فتي اوتر شوز. ما نقولكش انايا روحي ضربيه بواحد ولا باسكو هادو ما جو خدايم تاع الصوص سامبلومون، نو تا با بيزوان ديري راجل، تا با بيزوان ديري راجل. ومن بعد اذا لقيتي واحد مسقم وليد فاميليا ناس ملاح وكلش، بوركوا با تبداي حياتك معاه. بصح اذا ما لقيتيش جو باش ديري واحد زعما باش تغيريه وكلش، هنايا جو غادي عقليه تاع الصوص. ومام اذا ولا يولي لك ولا بصح ما راحش يقادرك، راح يولي يشوفك جو انت بضاعه تستبدل وتورد كيما يحب. نو ديري قيمه لروحك. باغ اكزومبل انا نوكوبي روحي، انا نخمم في ان بروجي تاع لافونيغ، ان بروجي اللي نرفد به. نصحكم وناكد لكم كونوا روحكم يا طفله، كوني روحك، اقراي. معليش حبستي القرايه ماشي با لا فان دو موند، اخدمي. تقولي واش راح نخدم ما كاش الخدمه، خدمي في الدار كاين بزاف عفايس تخدميهم، ديري لي صالي، ديري
لي شوكولا، ديري الشمع، ديري الكروشي، كل وحده واش تحب دير. حلي ان بروجي، حلي اون باج سور انستغرام، اقسم بالله غير انا نعاونكم، حق الله غير انا نعاونكم. ماذا بيا كل وحده ترفد روحها. شغل ما تقعديش هكا لتحت يجيك راسك، ما تقعديش انت لو جوغ تاع نسا هذيك اللي تقعد غير تبكي وندب. هذا ما عرفتو خلاني، هذا عرفتو خلاني. كل شهر تبدلي واحد، وكل شهر حكايه تتعاود، كل شهر يقعد هذا يخليك وهذا يخليك. جوسكا كونت فطني، جوسكا كونت بدا يتنوض على رجلي كامل. كل وحده فينا راهي تشوف هاد لا فيديو هذه تكون اون فام فورت، تكون وحده كي تجوز على راجل يتمناها، ماشي يتمناها شكلا وقالبا، نو يتمناها، يتمنى ليسبري تاعها، يقول هاد الطفله هذه، هاد الطفله هذه نخاف نروح نهضر معاها. باسكو جوغ وحده كي تكون شبعانه، وحده يا لو كان تلبس نورمال، تلبس صاك تاع 100,000 وبليغه كاع وتخرج بها، بصح كي تكون شبعانه في مخها اي واحد يتمناها. صح ماشي انا كي نلبس لك لويس فيتون ونلبس لك الشانيل وكلش وانا مخلوعه في راسي، انا الراجل اللي نشوفه هكا طويل وشباب نروح نصوت عليه. الطفله هذه ما درنا شبعانين هنايا. كي تكوني شبعانه هنايا الابواب كامل يتفتحوا لك، لازم تكوني شبعانه وميم طون حاجه ما تخلعك. رحت انت الله يسهل عليك، ما نقولكش رحت انت يجي غيرك، باسكو جي با بيزوان غيرك. رحت نتايا كاين انا الحمد لله بخدمتي بقرايتي بدراهمي ما نسالش. سينو شوفي نتحول لك انا دوكا اقسم بالله كي تشوفي فيا وفي لا فيديو تاعي ومازال كي بالخناين والدموع، نوضي راه العيد، الاجواء راه جا الصيف، نوضي حاجه الاولى مشطي شعرك، ماكيي، شوفي روحك شابه، نحي هذاك ليسبري نيجاتيف، هذوك لي زيدي نيجاتيف كامل نحي. خدمي، ديري حاجه مليحه، دخلي نتفليكس، تفرجي، اقراي كتاب، اخرجي مع صحاباتك، بدلي لي زيدي، ما تخموش غير في لو كوتي تاع الرجال. هذا واش نقدر عندها اي مشكل هكا حبتني نطلع لها المورال يا سيدي، ماشي نقول لك نحله لك ولا نطلع لك المورال برك. والله جو سوي لا، نيزيتي سورتو با. انا هاد لي ريزو سوسيو هادوما كامل والله ما عندي ان بوت منهم، باسكو انا لو بوت تاعي الواحد هو محبه هذيك هي الحاجه اللي تكبر فيا. دونك اذا خصتكم حاجه ها يحسبكم ربي وتتحمس. المهم هذا ما كان، تهلاو في روحكم، ولا بروشين فيديو ان شاء الله ما نطولش عليكم وراني نولي لكم. بيزو.